سلام سلام حبوباتي، مرحبا بكم في فيديو جديد و recette جديدة. اليوم جبت لكم وصفه تاع شاباتي تونسي. وشي هو انا ما درتش فيه الهريسه ياسر parce que يعني في الدار ما ياكلوهاش ياسر. هو الوصفة قد قد بالهريسه ياسر. لهنا عندنا 500 غرام فرينه، كيلو بالباطه تاع الزبدة، مغرف كبيرة سكر، مغرف كبيرة خميره الخبز، مغرف صغيرة ملح، وزوز مغارف زيت. نخلطو كلش مع بعضاه، من بعد نزيدو الحليب بالتدريج. انا هنا دالي كاس ونص، وانتم شوفوا الفرينة تاعكم واش تهز. يعني انا دالي كاس ونص حليب دافي. voilà نخلط المرة الاولى هكا بالمغرف بركة، من بعد نعجنها بيدي. voilà البنات، من بعد نحيها نحطها في ال plan de travail ونعجنها بيدي مليح حوالي 5 دقائق برك ولا 6 دقائق، ونحطها نرجعها في الباسينه هذيك ونغطي عليها ونخليها تخمر. انا حطيتها حدا الفرن، وراكم تعرفوا اليومات هذوما باردين، صعيب شوي الحاجة تاع الخميره تطلع. voilà البنات رجعتها في récipient، غطيتها. هنا بعد ما خمرت لي نحيها البنات ونقسمها على 4 كويرات يكونوا متساويين. voilà نحكم نريقلهم هكا très bien، من بعد نحطهم نحلهم بالحلال ونحطهم هكا في حاجة تكون خشينه. انا هناني في دارنا ماما دايرة زاوره، دير فيها كسره، زاوره صغيرة هكا دير فيها ديما الكسرة باش تخمر ليها. voilà البنات حلوها رقيقه اي تطلع من بعد. ها هو السمك هذا رقيقه، ومن بعد تطلع نخلوها تطلع شوية البنات، ومن بعد نطيبها في المقله. لهنا عندي فريت، عندي كاشير، عندي فرماج، وهنا هذه الخلطة تاع العظام، زيتون وفلفل الكحل وبصل والعظام، 4 عظمات انا هزولي، عندي thon وعندي sauce algérienne. لهنا البنات هاني نطيب فيها بعد ما خمرت، نطيبها على جوية كامل، نبقى ندور هكا باهي تحمر لي من جوية كل. ها هي ديروها رقيقه ما تخافوش هي تطلع ليكم، ها وتجيكم فارغة تهبل من الداخل. لهنا البنات كنت راح نوجدهم بعد ما يبردوا تماما، نفتحهم بالموس، خلوهم يبردوا مليح، ما تحلوهمش وهما سخونين بعد تقولوا لي تفتوا ولا حاجة ولا مجو معجنين، لا خلوهم يبردوا حلوة. من بعد نروح نحضر لهنا هذاك الزيتون، واذا ما تحبوش الزيتون ما ديروش، والبصل وفلفل الكحل والعظام. درت 4 عظمات انا، هذوما les sandwichs درت فيهم 4 عظمات، وزوز باي thon هذوكم الصغار تاع الزيت، زيت البنات، زيت هو اللي يجي مليح. نخلط كلش مع بعضاه، من بعد نروح نقسمهم هيك على 4 اجزاء، نديرهم مدورين. voilà البنات رحت هنا هزيت بلالوش وحطوا في مقلة تكون ما تلصقش. هكا نخليها حتى تطيب، من بعد نقلبها على جهة الاخرى ونحطها فوق الشاباتي تاعي. الشاباتي تاعي bien sûr نكون دهنت جهة ب sauce algérienne وجهه بال fromage. و bien sûr اللي ياكلوا الهريسه ديروا كثروا الهريسه، انا دارنا ما ياكلوهاش.